السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل لكم ديال الاناليز ديال فونكسيون دو اون فاريابل ريال. سالينا البارتي الاولى ديال فونكسيون دو اون فاريابل ريال. دابا ندخلو فونكسيون ديريفابل. هاد فونكسيون ديريفابل سي سامبل سهله بزاف كما كنشوفوا تاع الديفينيسيون ديال ديريفابل اون بوين soit if un fonction définie sur intervalle ouvert بصفة عامة et x0 appartenant avec l'intervalle ouvert. الوغ باش نمونطريو ان اف اي ان ديريفابل اون واحد البوان اكس زيرو، خاصنا نحسبو لا ليميت ديال اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو مقسومه على اكس ناقص اكس زيرو، حيث اكس يؤول الى اكس زيرو. غادي يعطينا واحد ال، هذاك ال ابارتونون ا ار، يعني انه كيخالف بلوس لانفيني موان لانفيني نو با ان ليميت. يعني ال خاصو يساوي واحد جوج ثلاثة أربعة إكسيتيرا ناقص خمسة ناقص ستة ناقص سبعة، إيه ما يساويناش موان لانفيني ولا بلوس لانفيني ولا نو با ليميت. بالنسبه لهذا باش نقولوا انها ديريفابل اون واحد البوان اكس زيرو، سي فاسيل. الوغ هاد ال هادي اللي عطاتنا هنايا اشنو كنسميوها؟ سي لا نومبر ديريفي. هاد لا نومبر ديريفي كيتسمى ال، وحنا كننوطيو له اف دو بريم دو اكس زيرو كما كنشوفوا هنايا. الوغ نكملوا الديفينيسيون ديالنا. سوا اف ان اف اي ديريفابل. فوقاش كنقولوا ان اف اي ديريفابل سور اي؟ في واحد المجال حنا درنا في واحد البوان. دابا فوقاش كنقولوا ان اف اي ديريفابل سور واحد المجال اي، سي اف اي ديريفابل اون توت لو بوان اكس زيرو دون اي. صافي جميع البوان اللي كاينين في داك الانترفال خاصهم يكونوا كونتيني بالنسبه لاف اي ديريفابل اون اي. الوغ وكنرمزو باف دو بريم دو اكس، يعني الاشتقاق كيما عادي بحال كتشتق شي نومبر. اي نوط اف ديريفابل اون اف، يعني اف بريم حيت كدير له هاد البريم هادي، يعني ديريفابل غير الرمز ديالو كما كنشوفو هنا. اما كنرمزو باف بريم هنا، ولا اف دو اف ابارتونون ا دي دو اكس. صافي دي دو اكس ولا دي دو ايكغيك على حساب لو فاريابل ديالك مقسومه هنايا ديريفابل. هنا تقدر دير دو اكس دو ايكغيك على حساب الفاريابل اللي كاين هنا. صافي الوغ بالنسبه لهاد اف هادي الاشتقاق هذا اف بريم دو اكس راه هي ال ايكال ال هنايا، كتبوها هنايا. يعني هادي شنو كتساوي؟ كتساوي لنا اف دو اكس زيرو اللي عندنا هنا بريم، سي سامبل. صافي ندير واحد اكزومبل باش اننا نوريكم ان هاد ال هادي كتساوي اف دو بريم دو اكس. راه ساهله. الوغ نمحيو هاد البارتي باش الوغ نديرو حنا اكزومبل ان عندنا واحد اف دو اكس. شحال كيساوي؟ عندنا واحد اف دو اكس كيساوي لنا اف دو اكس كيساوي اكس او كاري. سي تري بيان. يعني ان الاشتقاق، حنا اف دو اكس يعني ان الاشتقاق ديال اكس فواحد اكس زيرو، حنا اكس زيرو اللي قلنا هنا اكس زيرو كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا شحال؟ هذا جوج اكس زيرو. متفقين معايا؟ هذا راه هو بالنسبه لنا. صافي غنحاولوا ان نشوف واش الليميت ديال هذا كتساوي لنا جوج اكس زيرو. يلا صافي يلا نحسبوا الليميت ديال اكس على اكس زيرو ديال اف دو اكس. اف دو اكس عندنا كتساوي اكس او كاري، صافي ناقص اف دو اكس زيرو كتساوي اكس زيرو هنا او كاري على اكس ناقص اكس زيرو. كما كنشوفوا ان هذه متطابقه هامه. ا او كاري ناقص بي او كاري كتساوي ا ناقص بي عامل على ا زائد بي، يعني تعطينا هنا اكس ناقص اكس زيرو عامل على اكس زائد اكس زيرو، وهنا لتحت اكس ناقص اكس زيرو ما لقيتوش. الو كما نقدروا نختزلوا بهذا هنا ليميت، هنا ملي كنحسبوا ليميت اكس يؤول الى اكس زيرو. صافي الو شحال كتساوي لنا هنا؟ كتساوي لنا ليميت ديال اكس يؤول الى اكس زيرو ديال اكس زائد اكس زيرو. هنا اكس يؤول الى اكس زيرو يعني نعوضو اكس في اكس زيرو، يعني تعطينا هنايا اكس زيرو زائد اكس زيرو كتساوي لنا جوج اكس زيرو، كتساوي لنا اف بريم دو اكس زيرو. سي سامبل. داكشي علاش كنقولو ان ال ايكال اف دو بريم دو اكس زيرو. الوغ نشوفو البارتي الاخرى شنو كتقول لنا ديال فونكسيون ديريفابل. شنو كتقول بالنسبه لهاد البارتي؟ نشوفو لي ايكواسيون دو لا طونجونت اون اكس زيرو. قبل ما تكتب له، قبل الا قالك البروف اعطيني واحد ايكواسيون دو لا طونجونت اون اكس زيرو،
اون اكس زيرو خاصو تبين له ان اف اي ديريفابل اون اكس زيرو. اول حاجه عاد كتكتب له ليكواسيون هي هذه y ايكال اف بريم دو اكس زيرو عامله اكس موان اكس زيرو بلس اف دو اكس زيرو. سي سامبل، هذه راه قريناها حتى في الباك. هذا هو المعادله ديال هاد الطونجونت كما كنشوفوا. المعادله ديالو هي y ايكال اف دو اكس بريم طاق حتى اف دو اكس زيرو صافي. الوغ كما كنشوفوا اول حاجه عندنا اف في ان فونكسيون ديفيني سور اي، هذه عرفناها اكس زيرو. اكس زيرو كينتمي لاي، يعني كينتمي لذاك المجال اللي كندرسو. الوغ عندنا ا وهو البوان اللي عندنا فيها طونجونت كما كنشوفوا. هذا البوان هذه اللي كانت عندنا اكس زيرو اف دو اكس زيرو كما كنشوفوا اكس زيرو اف دو اكس زيرو كتنتمي للكورب اللي عندنا اف. هذا هو كورب سي اف اللي سمينا سي اف ديال الداله اف ديال فونكسيون اف. اول حاجه اش كنبينوا ان اف اي ديريفابل اون اكس زيرو. توت فونكسيون ديريفابل اي كونتيني، يعني خاصها تكون كونتيني، يعني ترى ديريفابل صافي. يعني الا اول حاجه الا قال لك عقل على هذه، الا قال لك اعطيني ليكواسيون دو لا طونجونت اون اكس زيرو، اول حاجه كتحسب له ديريفابل، كتبين له ان اف اي ديريفابل دون اكس زيرو. عاد باش كتكتب له y ايكال اف بريم دو اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو زائد اف دو اكس زيرو. كاين هاد الصيغه ديال السؤال. كاين واحد الصيغه اخرى كيقول لك ابروكسيماسيون، كيقول لك عطينا له ابروكسيماسيون افيني لوكال دو ان فونكسيون. كتبوها هنايا باش ما نتخرج. ابروكسيماسيون نكتبوها اكزومبل. قال لك عطينا لو ابروكسيماسيون بحال هكا، هكا كتكتب هكا ابروكسيماسيون بحال هكا يقول لك عطينا ابروكسيماسيون افين لوكال de une fonction. Une fonction. الا قال لك هذه الكلمه هذه اشنو كدير له؟ سي سامبل، بلاصه هاد ايغريك كدير له واحد الفونكسيون جي دو اكس صافي. سي سامبل جي دو اكس ايكال هاد ليكواسيون هادي. سي سامبل. الا قالك ابروكسيماسيون كتقول له سوا اف ان فونكسيون ديريفابل اون اكس زيرو، خاص تبين له ان اف اي ان فونكسيون ديريفابل كيما العاده اون اكس زيرو، اي اكس زيرو كينتمي لاي. هادشي كتقول له جي دو اكس ايكال اف دو بريم دو اكس زيرو عامل على اكس موان اكس زيرو بلس اف دو اكس. الا قالك الايكواسيون دو لا طونجونت كيكون هنا ايغريك. الا قال لك ابروكسيماسيون كيكون هنا جي دو اكس كتكون داله صافي. سي سامبل. هادو هما الاسئله اللي يقدروا يطرحوك في ليكزام ولا في التي دي اس. الوغ نشوفوا البارتي الاخرى شنو كيقولوا، اش كتقول فيها. بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوف واحد التيوريم ضروريه. سوا اف في واحد الانترفال فيرمي، شفنا انترفال اوفر دابا انترفال فيرمي sur R et une fonction qui me soit x qui termine واحد المجال مفتوح A et B ouvert, alors f est dérivable en x0 si seulement si f est dérivable à droite et à gauche. ماشي هادشي en x0 et f de j de x كتساوي f de d de x. سي سامبل. كيفاش انها dérivable à x à droite؟ يعني ان لا ليميت، ضغوط، يعني ان اكس بحال هكا اكس زيرو، يعني ان اكس اكبر من زيرو كنقولوا انها في ضغوط. يعني ان اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو عامل اف على اكس اكس ناقص اكس زيرو كتساوي لنا واحد ال، وهذاك ال داك النومبر دو ديريفابل كنعوضوا له كنسميوه اف دو اكس دي. سي سامبل. هذا هو بالنسبه باش انك تبين انها ديريفابل ا ضغوط. باش فينا ا غوش سي سامبل. كيكون ا غوش يعني كتكون اكس اصغر من الزيرو، وهنا كيكون ال يعني هنا كيكون غوش. سي تري بيان. هكا باش كتبين انها
كتحسب ليميت ديال اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو، خاص تعطيك ال كتسميوها اف دو جي دو اكس صافي. وهاد ال ابارتونون ا ال يعني 1 2 3 5 ما كيساويش لا موان لا في لا بلوس لا فيني لا نو با اون ليميت صافي. نشوفوا دابا واشنو خاصو يكون اف دو جي دو اكس، يعني حيت حسبناها في دغوات كتساوي حيت حسبناها في كوش صافي النومبر دو ديريفابل صافي كيساوي النومبر دو كوش ديال دغوات. ندير واحد بيتيت اكزومبل باش اننا نابليكيو شي يعني نشوفوا اكزومبل. يعني الا كان عندنا اكزومبل اكس ديال لو فالور ابسولي دو اكس صافي. نشوفوا لو فالور ابسولي دو اكس واش هو ديريفابل ولا نو با ديريفابل. اول حاجه كنديرو كنحسبوه في دغوات، كنحسبوا ليميت ديال اكس حيت يقول هنا في اون اكس زيرو شحال هي زيرو صفر في الصفر ندرسو لو ديريفابل اون صفر صافي. يعني هنا من الزيرو وعندنا هنا اكس يعني هنا دغوات يعني اكبر من الصفر. هنا تعطينا اف دو اكس، اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو صافي. اف دو اكس شحال كيساوي؟ اف دو اكس عندنا هو لو فالور ابسولي دو اكس ناقص صفر على اكس. سي تري بيان. شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا ان، لان الا حيدنا لو فالور ابسولي عندنا ان اكس اكبر موجب، يعني غادي تكون عندنا اكس على اكس ايكال ان. بالنسبه للضغوات نشوفوا ضغوات، نشوفوا غوش عفوا اكس زيرو حيت اكس هنا اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو كتساوي لنا لو فالور ابسولي دو اكس على اكس كتساوي لنا موان زيرو. علاش؟ لان حيت نحيدو لو فالور ابسولي عندنا ان اكس يؤول الى اكس كبر من نص صفر، يعني انه سالب. يعني الا حيدنا لو فالور ابسولي غادي يعطينا موان اكس على اكس ايكال زيرو. يعني هكا تعطينا موان اكس على اكس ايكال موان زيرو موان زيرو. سي تري بيان. هنا كنقولوا ان ان نو با ايكال موان زيرو، الوغ ما تحققش هاد لو كونديسيون هادي، يعني ان اف نو با ديريفابل اون زيرو. كتبان لكم هنا سي بيان، يعني ان اف نو با ديريفابل اون زيرو. سي سامبل. بالنسبه لهاد البارتي هادي ساليناها. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. ان شاء الله نتلاقاو في الكور الجاي ان شاء الله، التكميله ديال لو فونكسيون ديريفابل. نتمنى لكم حظ موفق.